السلام عليكم، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحب بكم في قناتي ميكس شو اللي بتمنى انها تنول اعجابكم وتستفيدوا منها ان شاء الله. قبل ما نبدأ مع أول فيديو للقناة واللي هنتكلم فيه عن نشأة الكون ونظرية الانفجار العظيم، أدعوكم للاشتراك في القناة، ولو عجبكم الفيديو اعملوا لايك وشير. الكون العظيم اللانهائي اللي صنعه بديع السماوات والأرض كان محور اهتمام العلماء منذ مئات السنين. علماء كتير حاولوا فك ألغاز بداية نشأة الكون، ونظريات كتير اتعرضت بتحاول تفسر إزاي الكون ابتدأ، وكانت أهمهم نظرية الانفجار العظيم. نظرية الانفجار العظيم هي المفضلة لدى العلماء دلوقتي، واللي أثبتتها الاكتشافات الرصدية لعلماء الفلك، زي ما هنعرف بعد شوية. العالم الفيزيائي جورج لوميت صاحب نظرية الانفجار العظيم اللي اتولد في مدينة شارلروا البلجيكية عام 1894، واللي حصل على الدكتوراه في تخصص الرياضيات البحتة عام 1920. افترض جورج لوميت إن الكون كان ذرة أولية مفردة شديدة الكثافة والحرارة، اللي انفجرت بتأثير الضغط الهائل من شدة الحرارة، واتنصرت أجزاء في كل اتجاه، وانتشرت بسرعة رهيبة في ثواني بعد الانفجار على هيئة سدم ودخان كثيف منذ حوالي 14 مليار سنة. وكل المواد المعروفة حاليا في الكون اتكونت من الذرة الأولية دي، ولسه العلماء لحد دلوقتي ما يعرفوش هي اتكونت ازاي ومن أي مادة. وبعد ملايين السنين انخفضت درجات الحرارة تدريجيا، واتكونت المجرات والشموس والكواكب والنجوم. وافترض جورج لوميتر إن الكون لسه بيتمدد ويبعد عن بعضه في كل اتجاه. والعلماء قدروا عمر الكون ب 14 مليار سنة، وعرض الكون المرصود 93 مليار سنة ضوئية. السنة الضوئية استخدمها العلماء كمعيار لقياس المسافات البعيدة بين المجرات، واللي الثانية الواحدة فيها بتساوي 300 ألف كيلومتر، وعشان نحسب السنة الضوئية الواحدة هنضرب 300 ألف في 60 ثانية في 60 دقيقة في 24 ساعة في 365 يوم، هتدينا حوالي 9.5 بليون كيلومتر. بعدين نضرب الرقم ده في 93 مليار يدينا قطر الكون المرصود بالكيلومتر. حصل تعارض بين نظرية لوميتر والنظرية النسبية العامة لأينشتاين. اعترض أينشتاين على فرضية لوميتر بأن الكون بيتمدد. أينشتاين كان بيؤمن بأن الكون ثابت لا بداية ولا نهاية ليه، وإن الكون أزلي لا نهاية ليه، ومن نسيج متماسك مكون من الزمكان، وإن الجاذبية هي اللي بتجذب المواد، عشان كده الكون مش بيتمدد. وعشان كده افترض أينشتاين إن في قوة تانية بتعادل قوة الجاذبية ومضادة ليها، وحط ثابت في معادلاته وسماه الثابت الكوني، هو اللي بيمنع الجاذبية إنها تشد الكون وتسحقه وينهار. الفترة دي كان عالم الفيزياء الفلكي إدوين هابل بيعمل أبحاث على مراقبة أعماق المجرات، اللي استخدم فيها أحدث تلسكوب بمرصد ماونت ويلسون. وفي سنة 1923 اكتشف هابل إن في مجرات تانية غير مجرة درب التبانة. وكان الاعتقاد السائد بين العلماء إن مجرتنا درب التبانة هي كل كوننا المرصود. وفي سنة 1929 اكتشف هابل إن المجرات دي مش ثابتة، لكن بتتحرك وبتبعد عن بعضها. قدر هابل يقيس الإشعاع الكهرومغناطيسي للنجوم البعيدة ويقارنها بالنجوم القريبة عن طريق ظاهرة الانزياح للون الأحمر. ظاهرة الانزياح للون الأحمر دي معناها إنه لما بيتحرك جسم قريب من الأرض بيشع ضوء بينزاح للون الأزرق، ولما بيتحرك بعيد عن الأرض ضوءه بينزاح للون الأحمر، وإنها كل ما بعدت المسافة أكبر زادت سرعة ابتعادها أكتر. ولخص ده في قانون بسيط يعرف بقانون هابل. وبكده قدر العلماء يحسبوا بعد الأجسام الكونية عن الأرض، وبتجربة بسيطة تبين لنا تمدد الكون وبعده عن بعض. فمثلا لو اعتبرنا الكون زي بالونة وحطينا عليها مجموعة من النقط اللي هي المجرات، بعد كده نفخت البالونة، هنلاقي كل ما البالونة كبرت زاد بعد النقط عن بعضها. بما إن الكون بيتمدد، ده معناه إن الكون النهاردة أصغر من بكرة، وإن الكون امبارح أصغر من النهاردة. وكل ما رجعنا بالزمن لورا الكون بيصغر لحد ما نوصل لنقطة البداية، وبكده يبقى الكون ليه بداية. وده اللي وصفه لوميتر سنة 1931 في مؤتمر لندن، واللي قال فيه إن الكون عبارة عن ذرة كونية متناهية الصغر شديدة الحرارة والكثافة، انفجرت عند بداية الخلق، وانتشرت في ظاهرها بسرعة رهيبة، وبعد ملايين السنين اتكون منها كل شيء بنعرفه دلوقتي. الغريب إن أول من أطلق على نظرية الانفجار العظيم مصطلح البيج بانج هو عالم الفلك الشهير فريد هويل، خلال مقابلة ليه مع هيئة الإذاعة البريطانية عام 1949. وكان هويل مؤمن بنظرية الحالة الثابتة للكون، لكن العالم الأمريكي من أصل سوفيتي جورج ياموف، واللي كان بيأيد نظرية الانفجار العظيم، تنبأ إن لو كان الانفجار العظيم نتج عنه درجة حرارة مرتفعة للغاية أكتر من مليار درجة فهرنهايت، وده أكبر بكتير من درجة حرارة الشمس اللي بتساوي 27 مليون فهرنهايت بس، فبالتالي الكون مش هيبرد بسرعة ولا حتى في الوقت الحالي، يبقى الإشعاع والحرارة اللي اتبقت من أثر بيج بانج ممكن تتقاس. لكن في الوقت ده ما كانش فيه تلسكوبات تقدر تقيس الحرارة والإشعاع اللي لسه باقية من الانفجار العظيم،
وفي الستينيات كان علماء جامعة برينستون روبرت ديكي ومساعديه بيصنعوا جهاز لقياس الإشعاع اللي يفترض إنه تخلف عن البيج بانج، لأن لو اكتشفوا الإشعاع ده اللي اتنبأ بيه جاموف هيدل على صحة نظرية البيج بانج. لكن اللي اكتشف ده كان فريق تاني وبالصدفة. في سنة 1964 في مختبرات بيل للاتصالات، عالمي الفلك الإشعاعي روبرت ويلسون وأرن بنزياس كانوا بيستخدموا طبق هوائي عملاق بيدرسوا بيه موجات الراديو الكونية اللي جاية من الفضاء، واللي استقبلوا بيه إشارات على شكل شوشرة عشوائية بتيجي من كل مكان في الكون، زي الشوشرة اللي كنا بنسمعها زمان من التلفزيون لما القناة بتقفل. ويلسون وبنزياس ابتدوا يدوروا على سبب الشوشرة دي، وفتشوا في كل مكان في الهواء، ورجعوا على التوصيلات الكهربية بس ما لقوش حاجة. قالوا يمكن تكون الشوشرة دي جاية من مدينة نيويورك القريبة. وجهوا الطبق الناحية التانية بس برضه الشوشرة لسه موجودة. طلعوا على الطبق ونضفوه من الحمام اللي لقيوه معشش عليه، وشغلوا الهواء تاني. لقيوا الشوشرة لسه موجودة وبتيجي من كل مكان في الكون. لما احتاروا بسبب الشوشرة دي اتصل بفريق روبرت ديكي يستفسروا منه على المشكلة دي، وكانت الإجابة إن هو ده إشعاع الخلفية الميكرووي اللي بيدوروا عليه، واللي يطلق عليه إشعاع الخلفية الكونية Cosmic Microwave Background. وده كان من أعظم الاكتشافات العلمية، عشان كده أخد عليه ويلسون وبنزياس جائزة نوبل سنة 1978. وإشعاع الخلفية الميكروني الكوني عبارة عن أشعة كهرومغناطيسية منتشرة في جميع أنحاء الكون بنفس الشدة والتوزيع. وتصل درجة حرارتها الآن إلى 3 درجة كلفن، وهو إشعاع الفوتونات المتخلف من الانفجار العظيم بعد مرور 379 سنة من الانفجار. وبعد انخفاض درجات الحرارة إلى 3000 درجة كلفن تحررت الفوتونات وانطلقت بحرية في الفضاء. وكل الاكتشافات الرصدية دي هي اللي رجحت كفة نظرية الانفجار العظيم عن باقي النظريات التانية وحتى النظرية الثابت الكوني. ورغم كل الفرضيات والنظريات والتقدم العلمي الهائل، ما زالت ألغاز الكون تستعصي على العلماء، وما زالت البداية الأولى لخلق الكون في علم خلق الكون سبحانه وتعالى، وما نعلمه الآن نقطة في بحر علمه وبإذنه. قال سبحانه وتعالى: وأخيرا ما تنسوش الاشتراك في القناة، ولو الفيديو عجبك وضاف ليك معلومة اعمل لايك وشير. أشوفكم على خير في الفيديو التاني إن شاء الله، والسلام عليكم.